هي السفينة اللي لاحة البحر في مدينة المحمدية، هي مازال باقا شادة ال point ديالها في بلاصتها. شحال بعداش على الماء، يعني دابا هادي مستحيل ترجع للبحر. دابا الماء كيبقى يدفع الرملة وغادي كتعمر. شو قداش تبارك الله، شو ما خلاش دولة دخلاش ليها، ما خلاش مرسى زارشة، ما كتابش المحمدية تجي تقاري في هاد ال coin هنايا. راه كبيرة تبارك الله. عرفتي غنقربو دابا حداها ونصوروها. قداش راه عملاقة. شوف الفارة ديالو قداش ديك التما ديالو. الدنيا عامرة، كيجيو الناس بزاف كيتصوروا معاها. راه جبل، هاد الضربة اللي تضربش ضربانيش صار انا خرجت. لا قسم على قسم. ولكن السيف ما تفرقعش. شوف فاش ضربها طيحات مع المواج، بقات كتخبط مع هادو كلشي طيحات وبدينا. راكم ما تقسمهاش بالروس، مستحيل باقا تصلح هادو ما بقاش. شو هاد الحجر كامل، هاد الحديد كامل طيحاش مبقاش فيه. هذا كان الواد ديال القاروص، الواد الحار كاع فرقاش، بيطون نيشو بالش معاه. شو قديش عملاقة تبارك الله. شوف قدام وشدو عليها عاوتاني، انت قدامية ديالها عاوتاني قديش. ترى كتبان لك موبل واقف هادي، والله شي موبل واقف شحال من مترو. دابا في التصويره كتبان لكم صغيرة، ولكن عرفت في الواقع قديش سفينة عملاقة. ضربة أخرى فيها عاوتاني، هادي غار نيش. أنا كلات الحصى مع الصخار كاين هنا، بقات كتخبط مع الصخار كلات الحصى ديال بصح. شحال تكون فيها ميسر هادي؟ مازال باقي ندير هنا الدروج ديال الخدامة اللي كاينين هنا، اللي بغا يهبطوا ويطلعوا. شحال ديال الناس كيصوروا. اخ الدنيا عامرة هنا، شحال ديال الناس جايبين كيتصوروا معاها. شوف سبحان الله العظيم، كتبقى تعجب. شوف السفينة قداش في الطول ديالها وفي العرض وشحال فيها ديال الثقل. شو قداش، شو المواج، يعني نديرو حنا كانوا كبار ملوك. هما سبحان الله العظيم ما كيخافوا فاش يخرجوها، يعني شو هي قداش في العرض ديالها والعلو والطول وخرجوها المواج. سبحان الله العظيم. هاد البلاصة غادي ولاد عمارة بسبب السفينة هادي. شو شحال من دولة مشات ليها، وشحال من بلاصة دازت فيها، وشحال من مرسى زارشة. مكتاب الشاف المحمدية هاد الكوان تجي تقاري فيه، يعني سالا وقتها. شوف السبب ديالها شي كيفاش كتاب لها، شو وصلها هنايا. كل حاجة ومن الخير. اصلا كتبان ليا كاع ولات بوريه من التحت، يعني كون قاس بيهم في البحر ولا شي حاجة تولي مغارقة في البحر ولا مغرقة الناس اللي فيها. شحال من واحد كان فيها نزلوه. كل حاجة من الخير. الماء ما طاحت الشتا، الماء كيبان لك مخروط بحال شكل الماء ديال الواد. عرفتي باش تعرفها عملاقة، ترى داك السواري اللي كانوا واقفين لين ديال داك طيحاتو بقى مع المواج تبارك الله. عرفتي ديشايا راه سخط. شو واحد الرملة دايرة بحال الذهب، تضرب فيها الشمس تعرف شنو هذاك ال bateau اللي خارج راه قدو قد هذاك اللي كاين داخل في البحر، راه بحالو بحال هذا. شو قداش الطاول. ايوا هادشي اللي كتاب عليه. شو على الجو كيولع مع طاحت الشتا دابا وبركة الشميشه، هاد الجو يا سلام. شحال ديال الطريق ضرب ال bateau بقى ديك اللي خارج البحر بقى تقريبا واحد 5 كيلومتر مش بعيد. اخوتو كيتسناوها. شو البلاصة اللي كتشدها ديال السفينة كان الماء ديالها مخروط، الماء ديالها بحال الماء ديال الويدان. شو هنا الماء نقيد كيبان الماء زرق. يعني تما يكون كاين شي الواد كيكب فيه ديال الشتا. عليكم على بلاج المحمدية المركز، عليكم على المركز. شوفوا الاجواء كي دايرة في المركز. يلا صبت الشتا دابا بركة الشميشه، بنادم يلا بدا يخرج، كانت الدنيا خاوية هنا. البحر الناس كيلعبوا الماتشات، راجع الماتشات شو ماتش. القضية الساهيه. كاين شوية ديال البرد ولكن معليش كلشي يدوز. الدنيا نقية، نقاوة نقاوة.